من عربي لاردن. احنا نترجم. هعلمك ازاي تعملي الجمله، ما هو احنا هنتعلم. خلاص يلا كله يسيب اللي في ايده بقى. خديجه مش ثواني. يلا. طبعا زي ما انتم عارفين الماضي هو ماضي مطلق، ماضي قريب، وماضي ايه؟ بعيد. ضمن 3 أزمنة الماضي المفروض ان الواحد بيصرف فيهم. كان، قد كان، او مثلا كان وقد كان عموما. فانا عايزكم تركزوا كويس جدا في اللي انا هعمله، لان انا هعمل حاجه واحده بس هنمشي عليها كل حاجه. خلاص كده؟ الماضي المطلق، الماضي قريب، الماضي البعيد. ركزوا بقى معايا كده. طبعا زي ما احنا عارفين ان اي مصدر، كل مصادر اللغه الارضيه ايه؟ بنحذف منها نا اللي هي بتنتهي بنا المصدريه. خلاص كده؟ اول حاجه في الماضي المطلق. الماضي المطلق بنعمل ايه؟ بنشيل نا من الفعل. خلاص كده؟ خلاص تمام كده؟ هنضيف ايه؟ الف مصرفه. ولو كان الفعل ينتهي بألف أو واو بس ونضيف همزة يا. يا. اسمعي بس، حتى لو انت عارفاها اسمعي فقط. ماشي؟ لا ركز بقى معايا. يبقى اذا الماضي المطلق وبنضيف الف. الماضي المطلق بنحذف نا، يعني مثلا كده اهو ادي ليه كده هنروح حذفين نا دي اهي وهتبقى لك ها. عايز اقول انا كتبت الدرس ني سبق لك ها. خلاص كده؟ ادي مي اهي ولك ها اهي. ركزي معايا. ولو حبيت اقول انا نمت مي سويا. خلاص؟ يبقى لو كان الفعل بينتهي بألف أو واو بنعمل إيه؟ بنضيف يا. ولو كان الفعل ما بينتهيش بألف ولا واو بنعمل إيه؟ بنضيف ألف. خلاص كده؟ ولو هنصرفه بقى هتبقى مي. هنصرف لك هنا لك ها. هم؟ في ربطة؟ لا دي ما فيهوش ربط. ده اللي هو المطلق ده ما فيهوش ربط. الاثنين التانيين فيهم ايه؟ هم اللي فيهم الرابط. هم لك هي. وهتبقى هنا عشان المؤنث لك هي، وهنا لك هين. تمام؟ هنقول هنا ايه تاني؟ توم لك ها توم لك هي. المؤنث بتاع الجمع هو لك هي ولا لك هي؟ يعني ياء ولا يكون؟ والله في افعال بتستخدم ياء ونون وممكن تستخدميها دي. ماشي؟ لما امتى بيستخدموا دي؟ لما بيحطوا وراها رابطه بس. انما هنا في الماضي المطلق بتستخدمي ياء ونون. في الماضي المطلق تستخدمي ياء ونون. انما في الماضي القريب والبعيد لما هنقوله هتعرفي ان هو بيستخدموا دي وبيحطوا رابطه الجمع. بتعرف ان هي جمع. اصل هنا لو حطيت دي عرفت ازاي انها مفرد او عرفت ازاي انها جمع؟ مفيش. يبقى اذا الماضي المطلق بتعرفيه امتى؟ لك هي ولك هي. خلاص كده؟ لك هي فو لك ها فو لك هي. في اي مشكله في الماضي المطلق؟ آية؟ سوري مركزة. خلاص؟ في أي مشكلة في الماضي المطلق؟ يبقى الماضي المطلق بنحذف نوع من الفعل الأساسي وبنضيف ألف. ولو كان الفعل بينتهي بألف
او واو بنعمل ايه؟ بنضيف يا. نيجي على القريب. القريب هو نفس المطلق بس باضافه هنعمل كده اهو مثل المطلق ولكن باضافه رابطه الحال اللي هي مصرفه. في مشكله؟ لا ماشي. يبقى ركزوا معايا. يبقى الماضي القريب تصريفه زي تصريف الماضي المطلق، يعني بحذف نا واضافه الف، ولو كان الفعل ينتهي بالف او واو بنعمل ايه؟ بنضيف يا. بس الحاجه المختلفه اللي فيها ان بنضيف رابطه الحال معاه، يعني الف هتبقى الف هي او يا هي. خلاص كده؟ زي ما هنصرف مثلا ليك هنا برضه هنصرفه هتبقى مي ليك ها هو. خلاص؟ هتبقى مؤنث ليك هي هو. خلاص كده؟ هنيجي على بتاعتك اللي انت عايزاها اهي. هم ليك هي للجمع. بصي لك هي يبقى كده فرقناها بايه؟ بالرابطه. هنا مفيش رابطه يبقى هنفرقها ازاي؟ لازم تكون كده. ما ينفعش اخليها لك هي لا ما هو ده هتبقى ماضي قريب بقى. احنا بنتكلم ان ده زمن ماضي مطلق ماضي قريب وماضي بعيد. خلاص؟ امتى تضيفها هي؟ لما تكون في الماضي القريب. في حاجه مش واضحه لك صح؟ لا انا بقول جمع المؤنث. ايوه هو جمع المؤنث في الماضي المطلق بيكون كده. ما ينفعش بقى. لا ما ينفعش نحط رابطه بقى. لازم. لا لو هنحط رابطه يبقى ايه؟ ماضي قريب وهيكون مؤنث كده. خلاص كده؟ تو لك ها هي او لك هي اهي. دي زي بعض اهو. بصي الفرق بينهم ايه؟ الرابطه. دي رابطه المفرد ودي رابطه الجمع. يبقى اذا لو الفاعل جمع مؤنث هتعملي ايه؟ خلاص كده؟ ولو الفاعل جمع لو الفاعل مفرد هتعملي ايه؟ هي المفرد. خلاص كده؟ يبقى التغيير هيبقى في الرابطه بس في المؤنث. معايا؟ لك هي لك هي wo لك هي wo الجمع لك هي خلاص كده؟ كده في مشكله في الاثنين؟ خلاص انا عشان كده انا عايز اخلصهم عشان ايه؟ نبدا في اللازم والمتعدي. يبقى اذا الماضي المطلق تاني بنحذف نا ونضيف الف، ولو كان الفعل ينتهي بالف او واو بنضيف يا. الماضي القريب زيه زي الماضي المطلق مفيش فرق بينهم في التصريف. كل الحكايه ان احنا بنزود رابطه الحال هي مصرفه مع كل الافعال. خلاص كده؟ في مشكله هنا؟ انتوا مالكم نايمين على نفسكم النهارده ليه كده؟ متاكده؟ ماشي. خلاص كده انقل على الماضي البعيد ولا استنى؟ هنديكي جمله. عايزه تقولي مثلا زي ما قلنا هنا انا كتبت الدرس. يبقى اذا لكها متعدي. لكها متعدي ليه؟ ليه متعدي؟ دي اول حاجه. ثاني حاجه بقى هنقولها لما نبدا المتعدي. ماشي؟ عايز اقول في الماضي القريب انا كنت مثلا كنت ذهبت الى الكليه. ماشي؟ مي او مثلا خليها مثلا اي مفرد الولد بيتا. ماشي؟ كوليدج جايا. وبعد ما امسح دي هنكتب الافعال الشاذه وتصريفاتها. هي بقى عشان ده جايا هي عشان ده ايه؟ الماضي القريب. خلاص كده؟ عايز اقول
me college يا انا جيت الكليه. تمام. نيجي على الماضي البعيد، برضه هو نفس الماضي المطلق. ايه معايا؟ تصريفه زيه زي تصريف الاثنين اللي فاتوا. تصريف الماضي البعيد زيه زي اي تصريف، يعني هنروح عاملين كده اهو مثله مثل الماضي المطلق، ولكن بإضافة رابطة الماضي مصرفة. خلاص؟ مين يفتكر معايا بقى؟ مين يفتكر معايا تصريفات طه؟ ايوه قولي اول حاجة طه. ها؟ المفرد المؤنث تهي خلاص كده. يبقى اذا دي تصريفات ايه؟ طه. مفرد مذكر، مفرد مؤنث، جمع مذكر، جمع مؤنث. يبقى زي ما قلنا ان الماضي البعيد زيه زي الماضي القريب والماضي المطلق، ولكن بنعمل ايه؟ بنضيف رابطة الماضي طه مصرفة. وهكذا. كملوا انتوا بقى. خلاص كده؟ كمليها كملي. شوف المفرد المؤنث هتعمليه ازاي. كملي يا امان. ده في ايه؟ في البعيد. في مشكلة اهي؟ يبقى زي ما قلنا ان الماضي كله تصريفاته واحدة، بس الماضي القريب بنضيف رابطة الحال، والماضي البعيد بنضيف رابطة الماضي طه. في مشكلة كده؟ المشكلة هتيجي بقى ايه؟ في اللازم والمتعدي، صح؟ عايزكم بس تخلصوا عشان ايه؟ نكتب الافعال اللي هي تصريفاتها شاذة. وهنا مش هنقول انت ليه كاتب في المؤنث احنا قلنا ان بنضيف ايه؟ رابطة ايه؟ طه. طه دي مفرد مذكر، دي المفرد المذكر بالالف، ولو بالياء بس مفرد ايه؟ مؤنث. لو بالياء المجهولة بتبقى جمع مذكر، ولو بالياء والغنة تبقى جمع ايه؟ جمع مؤنث. خلاص؟ في مشكلة؟ هو احنا هنعرف ازاي اما نيجي مثلا هي موجودة في الجملة. مثلا عايزة تقولي، مش قصدي كده، انا قصدي يعني مثلا احنا عايزين نعمل جملة هنعرف ازاي ده ماضي بعيد او ماضي قريب. لا على حسب انت عايزة بقى تصرفي، اصل ده في التصريف مش بتاعي. يعني مثلا ايه؟ كان ماضي مطلق ممكن تسميه ماضي مطلق. قد كان او كان قد ماضي بعيد. مثلا في جملة بالعربي مثلا هترجمها، فهي ممكن هي مثلا تبقى قصدها ماضي مطلق او لا هو مش قصدهم، ولا مش قصدهم، بس هم غالبا يعني هو في الغالب بيستخدموا الماضي القريب. في الغالب بيستخدموا الماضي القريب. لو شفت معظم الجمل هم في الغالب، انا معايا مثلا الترجمه اللي باخدها معظمها ماضي قريب، لمجرد هم حاطين الرابطه مش اكتر. بس هي دي كلها تصريفات عشان انت تعرفيها، مش يعني ايه لما تيجي تعملي الجمله انت بتعمليها على مزاجك انت، عايز تعملها ماضي مطلق، ماضي قريب، ماضي بعيد، على حسب ما انت عايزه في ايه. هو كل اللي هيفرق بقى في اللازم والمتعدي. هي يا مان مالك ساكته النهارده؟ مش متعودين على كده. شفاك الله وعافاك.
الله تعالى أبو شفاء عطاء كريم. اكتب بقى اللي انت قلت ده. هو مش احنا ممكن نقول الله تعالى أبو شفاء زينة؟ أبو شفاء دي إيه؟ مش دي. اتفضل ثواني. يا ريت لك بس بيجي يستطلع على المكان وخلاص. لا اسمها رد على التليفون. اعتقرنا يعني. ايه؟ اعتقرنا يعني. يعطي. اعطاك الشفاء يعني؟ ربنا يعطيك الشفاء. ربنا يشفيك. ركزي بقى. هعيدها لك بسرعة. ماشي؟ ركزي معايا. احنا قلنا قبل ما نمسك الكلام دوت، احنا قلنا ان الماضي المطلق بنحذف نوع من الفعل زي ما احنا عارفين في اي زمن وبنضيف الف. خلاص كده؟ زي لك هنا حذفناها، حذفنا النا فهتبقى لك ها. ده تصريف. جينا هنا لو كان الفعل بعد حذف النا، لو كان الفعل بعد حذف النا بينتهي بألف أو واو بنضيف إيه؟ يا. زي صونا حذفنا النا هتبقى صويا. خلاص معايا كده؟ زي كهانا حذفنا النا هتبقى كهايا. باختصار شديد إن الماضي المطلق هو إضافة ألف أو يا لو كان الفعل بينتهي بإيه؟ واو أو ألف. نيجي للماضي القريب. الماضي القريب تصريفه زي تصريف الماضي المطلق بالظبط. مفيش فرق بينهم. مفيش فرق بينهم غير فرق واحد بس اللي هو إضافة رابطة الحال. هنضيف إيه؟ رابطة الحال اللي هي مصرفة على حسب الفاعل. خلاص كده معايا؟ ها ركزي معايا. نيجي على الماضي البعيد. زيه زي تصريفاتهم الاثنين. مفيش فرق، هو حذف نا وإضافة ألف أو يا وكده الفعل بينتهي بإيه؟ بواو أو ألف، بس مع الفرق الوحيد اللي بينهم إن هو هيبقى طه. طبعا أنت عارفة تصريفات طه اللي إحنا خدناها في الإيه؟ في الماضي الناقص. من طه مفرد مذكر، تهي مفرد مؤنث، تهي جمع مذكر، تهي جمع مؤنث. قولي بقى يعني اللي أنت فهمتيه. في مشكلة فيه؟ ها؟ مفيش مشكلة؟ في مشكلة يا بنات؟ كده معاها مشكلة اهي؟ لازم تقولوا برضه عشان تقولوا ايه؟ هنيجي لتصريفات الأفعال الشاذة.